عاجل وبالفيديو. لا حول ولا قوة إلا بالله. خبر محزن ينزل كالصاعقة على محبي قناة طيور الجنة، والأمر يتعلق بمؤسس القناة خالد مقداد. إنا لله وإنا إليه راجعون. لنتابع التفاصيل. اهتز الوطن العربي يوم أمس، وذلك بعد تلقي الجمهور العربي خبرا محزنا يتعلق برجل الأعمال ومؤسس القناة الشهيرة في الوطن العربي طيور الجنة، السيد خالد مقداد، حيث تصدر خالد مقداد رجل الأعمال الأردني عناوين مواقع التواصل الاجتماعي خلال الساعات الأخيرة، وذلك بعدما نشرت أخبار حول تعرض خالد مقداد لوعكة صحية مفاجئة دخل على إثرها إلى غرفة العناية المركزة في إحدى المستشفيات بدولة الكويت، وهو ما أكده نجله المعتصم بالله، والذي نشر فيديو له رفقة والده عبر حساباته الرسمية على مواقع التواصل الاجتماعي، مشددا على كون مؤسس قنوات طيور الجنة يطلب من متابعيه الدعاء له بالشفاء العاجل. الأمر كان محزنا بشكل كبير لأسرة القناة وجمهورها العريض في الوطن العربي، لكن ما أحزن الجمهور أكثر وهو ما حدث اليوم، حيث أعلنت مجموعة من وسائل التواصل الاجتماعي نبأ وفاة السيد خالد مقداد قبل قليل، وذلك بعد تدهور وضعه الصحي. الخبر كان مرفوقا بصور لابنة خالد مقداد والمنشدة الشهيرة بالقناة جنى مقداد، وهي تذرف الدموع لفراق والدها، لكن هذه الصور والأخبار المتداولة وبعد التأكد من طرف مصادر مقربة ظهر على أنها ما هي إلا شائعة، وخالد مقداد لا زال على قيد الحياة رغم أن حالته الصحية لا تبشر بالخير، ونرجو له الشفاء العاجل بإذن الله.